اسمه اب تشويس ني ايفي اي كنت اب تشويس هو سيرو فقري هو او تشاس فشانيني بارك الرب يا بيدرب سبحوه وزيده علوا الى الابد. كلمة ني ايفي ايك معناها العبيد. هللوا يا سبحوا يا عبيد الرب سبحوا اسم الرب مزمور 113:1. اليوم تدعونا التسبيحة أن نبارك الله كعبيد له، لأننا على الرغم من أن إلهنا الحنون يرانا كأبناء رفعا إيانا لمستوى البنوة إلا أننا عبيده وهو الإله. فمن هم عبيد الرب سوى كل المؤمنين الذين يثقون فيه ويشتقون أن يكرسوا كل حياتهم له، كمثل العبيد الذين لا يقومون بأي شيء آخر سوى خدمة سيدهم. فبإرادتي يا رب أقدم لك ذاتي ومشورة حريتي، وأكون عبدا تحت قدميك أفضل عندي من أن أكون سيدا حرا ولكن بعيدا عنك. فلا تحرمني من خدمتك يا رب كعبد عندك، ولا تحرمني أبوتك لي كابن لك. آمين.